أنا ما في مني، أنا فلسطيني، كل الناس بتغار مني، صني يا رب منهم واحميني، خليهم يحلوا عني. كل شي عندي منه اثنين، مية بير ومية عين، مية البلدية بتيجي يومين وبترجع تنقطع الشهر. حلوا عني. ولا الكهربا ليلي عين، احكي لكم ولا اطنش، لما تشتي ولا ترشرش دغري بتقطع او بترمش. شو هالحكي، خفوا علينا شوية، محرومين حتى من المية، بدها شوية مسؤولية، ندفع عليكم وندفع علي، ندفع علي. حلوا عني. ولا الراتب لما بينزل، إذا نزل بينزل نصين، نص الأول عمري ما شفته والنص التاني للدين. بطل حدا يسأل بالتاني، كل واحد بده مصلحته، والمسؤول عامل مش شايف شو اللي بيتهرب من تحته. أنا ما في مني، أنا فلسطيني، كل الناس بتغار مني، صني يا رب منهم واحميني، خليهم يحلوا عني، خليهم يحلوا عني. العافية. اه عمي. شو شغلك مبنشر؟ اه والله. يا الله يسامحك، مش كانت تنتبه على الطريق احسن لك. شو بدنا نعمل؟ يلا صارت. هذا اللي شاطرين فيه، صارت. مش لو انتبهت على الشارع كان ما صارت. هلا يعني الحمد لله رب العالمين لجت على هيك، يعني بسيطة إذا على البنشر وأدور عليها. ليش يعني في شيء هيك كبير صاير معك؟ لا لا تمام، يعني هي بس سيارة بنشرة هلا بظبطها يعني تمام. لا لا اكيد اكيد في شيء صاير معك. لا والله كل شيء تمام، فيش شيء. لا صاير شيء، وانا على فكرة مش زايح من هون لا اعرف شو صاير معك. كم ساعة بتحكي جد؟ ليش هذا من مؤاخذة يعني بتعرفني من قبل؟ يعني نهائيا اول مرة بشوفك. طيب وليش يعني اكون امزح معك؟ طبعا بحكي جد. طيب يا عمي حقك على راسي، أنا شكرا كل شيء تمام، يسلم ايديك، شكرا. كذاب انت، كذاب. نعم يا حبيبي. اه كذاب وبنص عينك كمان. على فكرة يعني انت مبين انك مش مزبوط من عيونك. طب روح نصرف من وجهي، روح بلاش اكسر راسك على ساعة المسا، روح نصرف. شوف هالوقح، شوف يعني فوق ما بدي جاي اساعدك تعمل لي بهاي الطريقة وتهجم علي؟ وجهك. ما كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا جد والله؟ كاميرا خفية، كاميرا خفية. وين؟ شوف الهبيلة صدق.